محرم حينما بقي الإمام أبي عبد الله الحسين عليه السلام وحيدا وينادي: ألا هل من ناصر ينصرنا، ألا هل من مغيث يغيثنا. خرج الإمام زين العابدين عليه السلام يجر سيفه وهو يقول: لبيك داعي الله. فنادى الإمام الحسين عليه السلام بأخته أم كلثوم: احبسيه لكي لا تخلو الأرض من نسل آل محمد. فكأني به يحاول سيفه يقول له: تعال تعالوا ننتج واحد على الثاني، انت تشيلنا والطفة شيلاني، تعالوا ننتج واحد على الثاني، انت تشيلنا والطفة شيلاني، واذا كان المرض فارش بروح فراش اظل نايم عفو حسين وحداني، من اول سهم ياكل بروح الغيظ، تعالوا ننتج واحد على الثاني، انت تشيلني والطفة شيلاني، واذا كان المرض فارش بروح فراش اظل نايم عفو حسين وحداني، بعد ما ظل عذر شغلة الحيل عليك، نويت الهوعل وسرفن الذرعاني، نطب لهم سوى طبة المتخاوين، واجسم لك شرط جسمة الحقاني، عليك منرتج حصة اليدنون، واذا شلتك حلالك راس اليتاني. الله يعزك، تسلم، الله يعزك. عليك منرتج حصة اليدنون، واذا شلتك حلالك راس اليتاني، تخلص بالعجل عركة البيهم حيل، تخلص. الله يعزك. عليك منرتج حصة اليدنون، واذا شلتك حلالك راس اليتاني، تخلص بالعجل عركة البيهم حيل، اشوفهم رحت عركة المتواني. الله يعزك، تاج راسي. تخلص بالعجل عركة البيهم حيل، اشوفهم رحت عركة المتواني، مثل شاي الجمر يختلف طعمه يصير، انا الشاي الجمر ما يطب ديواني، مثل. الله يعزك. تخلص بالعجل عركة البيهم حيل، اشوفهم رحت عركة المتواني، مثل شاي الجمر يختلف طعمه يصير، انا الشاي اللهب ما يطب ديواني، انا بوقت الدعي شف الطير. الله يعزك، الله يعزك خادم. اشوفهم رحت عركة المتواني، انا بوقت الدعي عشعش بجف الطير، انا صبر الشتل للفصم ويتاني، انا. الله يعزك. انا بوقت الدعي عشعش بجف الطير، انا صبر الشتل للفصم ويتاني، انا بوقت الفعل قرة عيون حسين، وابشط منك بوقت الحسن ثاني. صلوا على محمد وآل محمد.